زعم الخميني أنه يجوز في دين الشيعة التمتع بالطفلة الرضيعة عياذا بالله، إلا أن الشيعي لا يدخل بها، وأما سائر الاستمتاعات كاللمس بشهوة والضم والتفخيذ فلا بأس بها حتى مع الرضيعة، كما جاء في تحرير الوسيلة في المجلد الثاني. حتى خرج علينا فتى بريطانيا المدلل ياسر الحبيب وأقر بذلك الكلام وقال نعم يجوز التمتع بالرضيعة، وافترى وقال أن أهل السنة والجماعة يفتون بذلك عياذا بالله. فالمشاهد قائمة على الإباحة حينئذ. فلذلك يقول فقهاؤنا وفقهاؤهم فقهاء المخالفين أيضا أنه ما عدا هذا الدخول من سائر الاستمتاعات جائز حتى ولو بالرضيعة.